بعد ماكو موطة بالصيف بكربلاء. كلكم سمعتوا بهالعبارة بالفترة الراحت، واليوم راح اشرح لكم شنو صار يم نايس جير والوكالة الماليزية. لأول مرة بالعراق، هذا فرعهم الأول، ال frozen yogurt، اللبن المثلج، راح يصير موطة، هو بديل الموطة وصحي 100%. ها، وعلى فكرة كل الإضافات اللي موجودة صحية 100% وأغلبها فواكه، وعندهم سموذي باللبن، سموذي طبيعي 100% وصحي 100%. وإذا تحب تجرب كل شيء بنفس الوقت فأنصحك بال special مالتهم، وال ice tea رمان ما يتفوت أبد، يستخدمون له سكر الفركتوز، طعمه كان كلش طيب ومنعش ويا حبات الرمان وال bubbles، نهاية العالم. والفواكه باللبن بها أكثر من نكهة ومخمرة لأكثر من 20 ساعة، وبها البروبايوتيك، البكتيريا النافعة، حتى الأطفال راح يحبوها، مثل ما تشوفون ال reaction مال الطفل كلش عجبته. باختصار يم نايس جيرل راح تجربون كل شيء صحي ومفيد للمعدة بنفس الوقت. وبالنهاية نختمها بالسموذي بالعنب، طعمه صدق كان خيالي ويستحق التجربة. نايس جير هذا أول فرع بكربلاء، أكيد راح يعجبكم من أول تجربة، ضروري تجون، عندهم مكان واسع وكبير، وموجود عندهم توصيل على تطبيقات التوصيل، وعنوانهم كربلاء شارع السناتر، فرع بانوراما مول.